سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في محلكم ريتاج مول متواجد في وهران. صحة عيدكم، ان شاء الله تكونوا عيتوا غاية، ومبروك على كاع اللي نجحوا في الباك، واللي ما نجحوش ان شاء الله العام الجاي عندهم فرصة ثانية، نتمنى لهم التوفيق. donc كيما شفتوا في la page تاعنا جبنا لكم سلعه جديده، حطينا déjà des photos وبغينا نديرو لكم live هكا باش تشوفوا les détails تاع les produits وباش تشوفوا تاني les prix، هكا باش نوري لكم plus de détails. donc غادي نبدا بالبراد تاع لاتاي اللي سقسيتوني عليه بزاف. donc راه كاين plusieurs modèles، غادي نوريه لكم كاع. نبداو بهذا ال premier modèle، هذا جاي argent بال doré، شباب بزاف. هذا يرفد لكم 1 6، donc 1 لتر 6. هذا يدير 3000 دينار، يدير 300 الف كيما راكم تشوفوا، شباب بزاف. donc تقدروا ديروا معاه soit كيسان argent ولا doré. donc فيه هذا الموديل وفيه تاني هذا الموديل، هذا c'est le même prix، هادو زوج يديروا 3000 دينار. voilà، كاين تاني هذا الموديل، هذا يدير 267، يرفد la même quantité. محلي المفضل، مرحبا بك مدام، مرحبا بكم كاع. donc هذا الموديل يدير 267 الف ويرفد تاني 1 لتر 6. voilà، اليد تاعه تجي doré كيما هكا، تاني هذا شباب بزاف. كاين تاني هذا جاي صغير، bon صغير غير في la forme، sinon يرفد تاني كيف كيف 1 لتر 6. هذا يدير 305 000. voilà، شوفوا كي داير، وهادو كاع argent بال doré. donc l'avantage اللي فيهم c'est que تقدروا ديروهم مع كيسان تاع لاتاي soit argent soit doré. كاين تاني هذا يرفد 2 لتر، donc هذا كبير شويه، هذا يدير 3000 دينار تاني ويرفد 2 لتر. نزيدو نشوفو ال argent. donc كاين هذا الموديل يدير 250 الف، هذا فيه 1 لتر 5. راني نبان في البراد. donc كاين هذا الموديل تاني في ال argent، هذا يدير 220 الف، يرفد تاني 1 لتر 6 كيما راكم تشوفوا. شوفوا les détails تاوعه شابين بزاف. كاين تاني هذا ال modèle presque كيما هذا، فيه شوية les détails مبدلين. donc هذا يدير 245 الف. voilà، كاين تاني هذا الموديل تاني شباب بزاف، هذا يدير 225 الف كيما راكم تشوفوا. ها هو le prix، ça va. voilà، نزيدو نشوفوا هذا الموديل، هذا يدير 240 الف. voilà، هذا يرفد، bon ما عنديش دايرين la quantité هكا باش ما نعطيكمش une fausse idée، هذا ما دايرين la quantité اللي يرفد. sinon كاين ثاني هذا الموديل، هذا يشبه هذاك ال doré. donc كاين كيما هكا في ال argent. voilà، كاين كاع argent، sinon كاين argent بال doré. merci beaucoup madame، مرحبا بك، والله ça fait plaisir، مرحبا بكم. donc كاين argent بال doré وكاين ال argent. هذا ال argent يدير 215 الف، voilà 215. bon، جبنا تاني هاد الموديل جاي traditionnel كيما راكم تشوفوا. كاين كيما هكا، هادو spécial قهوه، اللي يبغوا قهوة تاع الغلايه. donc راه كاين من الكبير حتى للصغير. هاد الكبيرة دير 135 الف، ترفد 600 مليلتر. هادي surtout les personnes اللي يبغوا قهوة تاع الغلايه. donc كاين هاد ثاني ال moyenne دير 110 000، هادي ترفد 400 مليلتر. وكاين تاني هادي دير 100 000، هادي ترفد 300 مليلتر. voilà، donc كاين من الكبيرة حتى للصغيره كاع. نزيدو نشوفو كيما هكا، هادو يجيو بالبلاع، يجيو كبار. donc هادي ترفد 1 لتر 3، دير 259 الف. كاين في ال blanc وكاين في ال rouge، و même la qualité تاعهم شابه بزاف. la peinture تاعها ما تخافوش منها parce que دايرين لهم plusieurs couches، donc même اذا تغسلوها la peinture تاعها ما غاديش تطير. كاين تاني هذا تاع لاتاي، c'est le même modèle، le même motif، تاني حاجة شابه، حاجة traditionnelle. كاين هكا وكاين هذا في ال rouge. donc هذا يدير 265 الف. voilà، نزيدو نشوفو هاد les bouilloires، هادو جبناهم جداد تاني. كاين هاد الصغير وكاين هاد الكبير. donc ال prix تاع الصغير يدير 235 الف، يرفد 2 لتر 5. ها voilà le prix تاعه. وهاد الكبير يدير 290 الف ويرفد 3 لتر. voilà، même الاستعمال تاعه وريتها لكم في la story. كاين في ال noir وكاين في الغوج. Bon، نزيدو نشوفو les cafetières هكا باش نقعدو في قهوة ولاتاي. Donc نزيدو نشوفو les cafetières. Bon، les cafetières جبنا تاع 6 tasses، جبنا تاع 9 tasses، وجبنا تاني تاع 12 tasses. Voilà، donc كيما هادي تاع 9 tasses، هادي دير 310000. راه فيها كاع les couleurs، rouge، bleu. كاين تاني هادو تاع 12 tasses، هادو يديروا 290000. كاين في ال noir mat، وكاين هكا في الروج، كاين في ال vert. Donc تبعوا la couleur تاع الكوزينة تاعكم. كاين كيما هادي تاني في ال rose، شابه بزاف. هادي تاني 12 tasses دير 290000. كاين هادو تاع 9 tasses، هادي 240000. تاني راه فيها les couleurs، راه فيها ال rose وراه فيها الروج وفيها تاني ال noir في ال mat. Voilà، donc هادي تاني راه فيها من الكبيرة للصغيره. تاع 12 tasses دير 288000 هادي، وهذه تاع 9 tasses دير 252000. Sinon هاد الصغيرة كاع دير 199000. وفيهم تاني le même modèle في ال inox. Donc ال inox كيما على بالنا يجي moins cher على حاجة اللي يكون فيها la couleur. Donc le prix هنايا راه ناقص. Bon، نزيدو نشوفو ترميات اللي دخلونا جدد. Donc غادي نبدا لكم بهذا الموديل. هذا الموديل ينباع ب deux pièces، parce que كاين ينباع une pièce، كاين ينباع deux pièces. هادو deux pièces 303، 330 الف، pardon. Donc كاين في ال noir كيما هكا، حاجة تاع tous les jours، وكاين في ال blanc. Voilà، donc هذا deux pièces 330 الف. نزيدو نشوفو هذا الموديل. هذا الموديل راه باقي لنا فيه ال rose وراه باقي لنا فيه ال blanc cassé. هذا يدير 368000 ثاني، la même chose، زوج يديرو 368000. Voilà، شوفوا les détails تاعه. كاين ثاني هذا الموديل يدير 340000. راه باقي لنا فيه، bon، noir كمل لنا، donc راه باقي لنا ال rose، ال blanc cassé وهاد la couleur cappuccino. هاد la couleur ثاني شابه بزاف. Voilà، هادو deux pièces يديرو 340000. كاين ثاني هاد الموديل، حاجة تاع كل يوم. كاين هكا، هذا يدير 195000 للواحد. Donc فيه ال rose، فيه noir بال doré، ثاني شباب بزاف. عندنا ثاني كيسان تاع قهوة noir بال doré وفيه في ال blanc. واللي تبغي حاجة تاع ضياف، حاجة classe، ثاني راهي متوفرة عندنا. Donc راه كاين كيما هكا argent بال doré، راه كاين كيما هذا marbré بال bleu يدير 400000. Voilà، شوفوا كي شباب. كاين تاني هادو تاع tous les jours يديرو 180، هذا يدير 260000. Voilà، هادو تاع tous les jours. Sinon هنايا راه كاين هادو كيما هذا يدير 975000، يدير فوق 1 لتر. كاين تاني في ال argent. Bon، هاد ال argent يدير 840000. دوك نزيد نوري لكم les plateaux اللي يجوا عليهم. Donc كاين هاد الموديل تاني، هذا يدير 960000. هذا ال blanc تاني شباب بزاف وهو moins cher en plus. هادو يدير 556000. Voilà، هذا تاني الموديل شباب بزاف. كاين تاني هكا في ال argent. Et voilà، نزيدو نشوفو هنايا شرا كاين. Donc هذا الموديل تاني جديد، هذا يدير 180000 une pièce. Donc فيه في ال vert. ال vert تاني شباب بزاف، حاجة جديده. شوفوا ال bras تاعه جاي en bois. كاين تاني في ال rose وكاين في هاد la couleur تاني جديدة علينا وشابه بزاف. Voilà، هذا يدير 180 الف للواحد. فيه تاني في ال blanc cassé وال blanc neige. كاين تاني هاد الموديل، راه فيه كاع les couleurs متوفرين. Donc فيه ال rose، ال grenat، ال blanc، noir، blanc cassé وال vert. Donc هذا يدير 184 الف للواحد ويفت 1 لتر ثاني. Même الداخل qualité شابه، يشد لكم الحمان. Et voilà، دروك نروحو les plateaux. Donc les plateaux راه كاين حاجة تاع كل يوم وراه كاين حاجة تاع الضياف. كاين كيما هكا، هادو ينباعو ب deux pièces. كاين كيما هذا يدير 350 الف. Voilà، هادي la série يدير 350 الف. كاين تاني كيما هكا، هادو ينباعو بالواحد. Donc la série كيما راكم تشوفوا دير 1,100,000. Sinon تقدروا تدو بالواحد من الصغير للكبير. كاين تاني هكا Versace. Voilà les détails تاعه. هادي la série دير 1,060,000. Sinon les prix من الكبير للصغير ها هما. الصغير كاع يدير 290، ال moyen يدير 350 والكبير يدير 420. Bon، le live غادي يجي شوية طويل، سامحوا لي، parce que راني باغي نمد لكم كاع les détails. Voilà، كاين تاني كيما هكا مدور، حاجة شابه. هذا يرفد لكم كلشي، يرفد لكم الكيسان تاع لاتاي، البراد، سكريه، donc يرفد لكم très très bien. هذا يدير 460. كاين تاني هاد la série دير 1,060,000. هذا تاني c'est la même série، le même modèle. هذا الكبير يدير 420,000. Bon، هذا تاع 290. وهذا الموديل تاني شباب، اللي تبغي حاجة simple، donc هذا يدير 516. Voilà، deux pièces، هادو زوج يديرو 516. Sinon les plateaux miroirs تاني راهم متوفرين، donc هادو deux pièces يديرو 820,000. Voilà، الكبير والصغير هادو 820. كاين تاني هاد ال ovale، pardon، تاني شباب بزاف. كاين هاد الموديل تاني بزاف classe، شوفوا كي داير هذا، تقدروا تحطوا فيه les salés، ال gâteau تاعكم، كيما تبغوا. Donc هادو زوج يديروا 760,000. وكاين هادي حاجة تاع كل يوم، donc هاد les plateaux تاع كل يوم تاع الصباح تحطوا فيهم ولا، وكل واحد le prix تاعه. Donc كيما هادو راهم 360,000، الصغير راه 330 والكبير راه 360. في هاد الموديل تاع اللي يجي كيما هكا، هادو كاع صغير يدير 330 والكبير 390. Donc كيما هذا راه يدير 290، هذا المدور. Voilà، هذا ال côté تاع les plateaux. نزيدو نشوفو les bocaux اللي جبناهم جدد. Voilà، جبنا هاد الموديل ثاني جديد، فيه من الكبير للصغير. Bon، ينباعوا par pièce bien sûr. Donc هذا ديروا فيهم اللي تبغوا، ديروا فيهم زيتون، confiture، كيما تحبوا. Donc راه فيهم 3 couleurs، ال rose، ال bleu وال vert pistache. هذا الصغير يدير 50,000، ال moyen يدير 57,000 والكبير كاع يدير 63,000. Donc يرفد لكم très très bien، شوفوا شحال كبير. كاين تاني هاد الموديل، وكاين هذه surtout اللي عندهم les enfants، donc يبغوا يشربوا الماء بزاف ولا jus، تقدروا تحطوها فوق ال potager ولا فوق ال comptoir وديروا فيها الماء تاعكم، تشد لكم البرود. Sinon ديروا فيها jus. Donc هذه دير 216,000. Voilà، راه فيها 4 couleurs، راه فيها ال rose، ال bleu nuit، ال noir وال rouge. Donc هذه كيما ال glacière ولا تجي في الكوزينة. Sinon نزيد نوري لكم les services اللي جبناهم جدد. Bon، هاد les services كانوا déjà عندنا. كيما هذا فيه 19 pièces يدير 605,000. كاين هذا فيه 24 pièces يدير 1,200,000. Voilà، جاي في ال bleu nuit بال blanc، فيه ال bol تاعه، فيه هاد les deux assiettes اللي جو تحته، فيه هادو تاع les sauces، هذاك ال plateau ال saladier، وفيه هاد ال plat ال principal. Voilà، هذا 24 pièces يديروا 1,200,000. Sinon هاد service هو اللي جبناه جديد، حطيتها لكم déjà في la photo. هذا يجي فيه 26 pièces، يجي noir في ال mat بال doré. شوفوا les détails تاعه، ال saladier تاعه تجي carré، même ال bol ولا forme تاع طباسه يجو carré. Donc هذا فيه 26 pièces يدير 1,920,000. كاين كيما هكا، وكاين في ال blanc. في ال blanc يجي simple، يجي غير l'entourage تاعه شوية doré، و la forme تاعه تجي مدورة تاني في les assiettes، في هادو تاع les sauces. هذا جاي فيه 24 pièces يدير 1,120,000. Donc هاد ال blanc 24 pièces 1,120,000، وهاد noir 26 pièces 1,920,000. Donc هاد ال noir راه فيه deux formes، راه فيه ال carré وراه فيه كيفاه في المدور. Sinon c'est le même prix و les mêmes pièces، 26 pièces تاني. راه فيه deux modèles. راه كاين تاني un service table en promotion. هذا جاي blanc بال bronze، راه فيه 120 pièces، كان يدير 4,550,000، راه يدير 3,990,000. Voilà، donc شوفوا soupière تاعه كي دايرة، les bols، فيه هذا تاع الحليب، تاع القهوة تاني. Donc هذا service complet فيه 120 pièces. فيه تاني هذه porte gâteau. سلام، ça va؟ Bon، نزيدو نشوفو تاع الكراطا اللي جبناهم جدد. Voilà، donc راه كاين هادو تقدروا ديروا فيهم tartelettes sucrées ولا salées، تقدروا ديروا فيهم même بيتزا. Donc هذا تاع ال four يدير 73,000 une pièce. Voilà، 73,000. Voilà، كاين كيما هكا جاي simple، كاين هادو يجوا بال couvercle تاعهم. Bon، هذا يدير 175,000 بيه بال couvercle. كاين كيما هكا، كاين صغير عليه شوية، وكاين هذا كبير. Donc هذا يرفد لكم غاية، هذا يدير 288,000. Même ال qualité تاعهم شابه بزاف، تدخل ال four ما تخافوش كاع منها. هذا rectangulaire يدير 226,000. كاين كيما هكا تاني كبير، هذا يدير 230,000. وراه كاين plusieurs modèles. كاين تاني هادو يجي فيهم ال couvercle تاعهم en bois. Donc كيما هكا يدير 272,000. Voilà، كاين كيما هكا تاني، هادو تاني يدخلوا لل four، فيهم couvercle تاعهم بالزاج، هذا يدير 260,000. وكاين هكا saladier sans couvercle. Voilà، راه كاين plusieurs modèles. كاين هادو يجو séparés، donc اللي par exemple nouveaux mariés ولا غير deux personnes يجو séparés كيما هكا، كل واحد يعرف la part تاعه، يديروا 135,000. Surtout في رمضان وكلشي يحتاجوهم. هادو تاني يجو séparés في النص، هذا يدير 95,000. كاين كيما هكا carré يدير 70,000، هذا كبير يدير 90,000. هادي تاع la marque Luminarc، هذا تاني 70,000، وهذا صغير شوية عليه يدير 68,000. Sinon جبنا لكم تاني هاد ال pack، حطيته لكم في story، pack biscuits هذا راه فيه 5 pièces. Donc هاد ال pack complet يدير 570,000 تاع Tefal. فيه كيما هكا هذا تاع بيتزا ولا plat، ديروا فيه اللي تحبوه. هذا تاني جاي كبير شوية، كاين هذا تاع الكيك، وهذا هادو فيهم deux pièces، فيه الكبير وفيه الصغير. Donc هذا pack complet تاع 5 pièces يدير 570,000. Sinon les plateaux تاع المكسرات تاع فطور صباح ولا راهم تاني متوفرين. كيما هذا الموديل يدير 300,000. Voilà، وراه كاين plusieurs modèles هنايا، كيما هذا تاع les sauces ولا confiture وزيتون وكلشي، هذا يدير 170,000، فيه 3 bols. كاين كيما هادو يديروا 190,000. Voilà، كيما هاد الموديل يدير 120,000، فيه في ال gris تاني. Bon، نزيدو نروحو نشوفو les marmites parce que جبنا des casseroles جدد تاني. Bon، غادي نبدو ب les casseroles parce que femme de ménage راهي هنايا باش ما نبينهاش. Donc غادي نبدو ب les casseroles. Donc راه كاين هادو يديرو 195,000، هادي كبيرة. كاين تاني في ال rose، كل واحدة و le prix تاعها من الكبيرة للصغيره. كيما هادي دير 180,000. كاين تاني هكا صغار. Donc la série تلقوها من الكبيرة للصغيره كاع، شغل تباع par pièce. كيما هكا في البرونز دير 125,000. Voilà، كاين هادي في ال noir 125 تاني. Bon، les poêles تاني جبناهم جدد هادو، كيما هادي دير 210,000، هادي فيها 28 سنتيمتر. كاين تاني هادو ينباعو 3 ب 300,000. Voilà، هادي تاع 24 سنتيمتر تنباع 178,000، تاع 26 سنتيمتر 189,000، يجو مع باي كيما هكا. كاين هادي تاني في ال noir mat، ها ولا le prix تاعها 340,000، والكبيرة 390. Bon، هادو تاني خرجوا tendance الخطرة اللي فاتت. Donc les يجو séparés كيما هكا، ديروا طيبوا فيهم شحال من حاجة en même temps. Donc هادي دير 475,000، وكاين اللي كبيرة عليها كما راكم تشوفوا، هادي تجي rectangulaire، هادي دير 435,000. كاين تاني هاديك الساعة تاع الطعام. ومن تاني هاد la surface راه فيها plusieurs modèles تاع المقالي. كاين تاني تاع les crêpes. Voilà، كيما هادي تاع les crêpes دير 250,000، هادي فيها 30 سنتيمتر. نزيدو نشوفو les cocottes و les couscoussières. Voilà، غادي نبدو بهادو تاع الفايتوت. هذا يدير 460 الف. كاين هذا الكبير يدير 590. راه فيه 3 couleurs، راه فيه vert pistache، ال violet وال rouge. هذا يدير 590 الف. كاين تاني هاد ال noir يدير 740. هادي c'est une cocotte. Bon، هادي فيها 3 pièces. هادي دير 1,920,000. Voilà، هادي cocotte-minute deux en un. كاين ثاني هادي 1,859,000. وهنايا راه كاين les couscoussières، راه كاين الكبيرة كاع. Bon، نوريكم اللي جبناها جديدة هاد الخطره. جبنا هادي دير 865,000، جاية blanc بال doré. وهنا تاني راه كاين plusieurs modèles. Sinon اللي يحوسوا على couscoussière تاع ولا des marmites ولا اللي يفدو لكم quantité كبيره، راهم متوفرين عندنا. Et voilà، bon، انا غادي نحبس le live هنايا و au cours de la semaine نعاود ندير لكم un live باش ما نطولش عليكم. Sinon تبغوا تشوفوا اي حاجه، n'importe quel article، بعثوا لنا في الخاص ولا في les commentaires هكا باش نعرف شنو ندير لكم في ال live. نعاود نذكركم juste ب l'adresse تاعنا. Donc حنايا جايين في وهران، Saint-Hubert، en face دار العجزة ودار الايتام. نحلو tous les jours من 10 تاع الصباح ل 9 تاع الليل، sauf le vendredi نحلو à partir de 15h30. مرحبا بكم.